السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد نادي، أهلا بكم في قناة Learn English with نادي. أنت دلوقتي بتتفرج على سلسلة كورسات النطق للمبتدئين. النهارده إن شاء الله هناخد مع بعض سر جديد من أسرار النطق اللي هيساعدنا كتير إن احنا ننطق الكلمات أو نقرأ الكلمات بطريقة صحيحة. طيب قبل ما نروح للحلقة بتاعتنا خلينا كده نقرأ الكلمة دي. الكلمة دي بنقولها major. طيب والكلمة دي بنقولها pressure. لو خدت بالك الكلمتين اخرهم SURE، بس في الكلمه دي احنا نطقناها جر وفي الكلمه دي احنا نطقناها شر. طيب هل تعرف ايه السبب اللي بيخلينا ننطقها هنا مختلف عن هنا؟ لو انت ما تعرفش يبقى الفيديو ده معمول عشانك. قبل ما نروح للحلقه بتاعتنا، لو انت اول مره تشوفنا معنى كده انك مش مشترك في القناه، ما تنساش تشترك وتفعل الجرس، ولو انت اوريدي مشترك اتاكد انك مفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايك وشير. اشوفكم في الحلقه. اهلا بكم مره تاني. في حلقه النهارده هنتكلم عن 3 حاجات، مش بس SURE وننطقها ازاي، لا احنا هنتكلم عن SURE وهنتكلم كمان عن SU وهنتكلم كمان عن SION. SURE بتتنطق شر او جر، SU بتتنطق ش. اما بالنسبه SION دي بتتنطق شن او جن. طيب ايه اللي بيخلينا ننطقهم مره بصوت الش ومره بصوت الج؟ اللي بيخلينا ننطقهم كده في الحقيقه هو مستر فاول. فاكرين مستر فاول؟ اتكلمنا عنه في حلقات الحروف. مستر فاول اللي هم ال5 حروف دول A E I O U. لو جه قبل اي واحده من الثلاثه اللي قلناهم اي باترن من الباترنز اللي قلناهم اللي هم SURE او SU او SION، لو جه قبلهم اي حرف من حروف مستر فاول فبالتالي احنا بننطقهم ج. اما لو هم بداوا الكلمه، يعني لو جم في بدايه الكلمه او لو جه قبلهم حرف كونسوننت اللي هو اي حرف من الحروف الثانيه، هنا بننطقهم ش. طيب هنشوف مع بعض كده امثله على كل واحد فيهم. يعني مثلا الكلمه دي بنقول اشو، لان عندنا قبل SU عندنا حرف S اشو، والاس يعتبر كونسوننت. الكلمه الثانيه هي كلمه sugar مفيش حرف قبل الاس، واحنا قلنا لو مفيش او لو عندنا حرف كونسوننت بننطقها ش ساوند، فبنقول sugar. ده كان بالنسبه للاس يو. طيب ما تيجي نروح للباترن اللي بعده اللي هو SION. شوف كده الكلمه دي explosion الاس اي او ان اتنطق جن عشان قبلها حرف فاول متحرك. عندنا كمان كلمه division الاس اي او ان اتنطقت جن عشان قبلها فاول. طيب شوف كده الكلمه دي discussion اتنطقت شن، الحرف اللي قبل الاس اي او ان هو اس، والاس يعتبر كونسوننت فبالتالي بننطقها discussion. عندنا كمان كلمه mission بننطقها شن لان الحرف اللي قبل الاس اي او ان هو حرف كونسوننت فبالتالي احنا بننطقها شن. نيجي للباترن الثالث اللي هو الاس يو ار اي. شوف كده الكلمه دي اللي قلناها في اول الفيديو measure قبل اس يو ار اي احنا عندنا حرف فاول وبالتالي احنا بننطقه ج measure. عندنا كمان الكلمه دي اللي هي pressure قبل الاس يو ار اي في كلمه pressure عندنا اس وده consonant letter فبالتالي بننطقها ش. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يكون ضاف لك معلومه جديده. اخيرا لو مش مشترك في القناه ما تنساش تشترك وتفعل الجرس، ولو اوريدي مشترك ما تنساش تفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايك وشير. في حلقه جديده.